هكذا نعيش تفاصيل أيامنا بأمل يسابق الزمن. صباح يتلوه صباح، تشرق فيه أحلامنا، نحارب نكافح وننجز لنخوض معترك الحياة بفخر وعز، بأمن وأمان نعيش الحياة باطمئنان. تفاصيل جميلة نكررها دوما، كانت وراءها تضحيات كبيرة. لأولئك الأبطال بحب قدموا أرواحهم لنا، لتبقى الابتسامة ويبقى الوطن. شهداءنا شهداء الواجب، شهداء الوطن. إن غبتم فأنتم بيننا، وسنبقى لكم أوفياء، ولن ينساكم الوطن.